صيبا نافعا ان شاء الله. راكم تشوفوا هذا الرعد البنات والمطر هذه. يا البنات شحال يعجبني الحال هكذا. يا رب الكريم، يا ارحم الراحمين، يا ربي نفس على كل مغموم ومهموم، يا ربي اشفي كل مريض، يا ربي يا ربي كل وحده محرومة وحبه الدريه، يا ربي خلي خزانها، يا ربي كل عويتقه تحبس على بعد نص الستر، يا ربي رزقها وليد الحلال. قولوا معايا كاملة امين. ويا حباباتي ادعوا معايا لوحده عزيزه على قلبي، مسكينه مريضه ودارت les analyses يا ربي يا ربي ان شاء الله نسمع عليها اخبار الخير. راكم تشوفوا البنات، يقول لك يعني عند نزول الغيث راهي دعوه مستجابة. يا ربي يا ربي يعطي كل محروم، يا ربي يا ربي حبابات ومشتركات مطبخ وتدابير دداح، يا ربي فرحهم، يا ربي سمعني، يا ربي وشوفني في فرحتهم، يا رب العالمين. كل مغبونه يا ربي فرج عليها ودير لها طريق يا ربي في هذا المضيق، يا ارحم الراحمين. قولوا معايا كاملة امين امين. على بالكم البنات كي نشوف هكذا الشتا تصوب وهذاك ريحه التراب هكذا، واحد الاحساس جميل جميل. شوفوا ربي شحال حنين كريم. شوف راكم تشوفوا شتيوه، الله يبارك، ربي يكثر الخير ان شاء الله. يا شوفوا قصتي زانه السخونه. حبيبات قلبي.